بدأ من أوضة صغيرة في بيته، وبقى الإمكانيات المتاحة حول الخردة لإنسان آلي ومولد كهرباء بيشحن نفسه بنفسه، وتكييف بيشتغل أحسن من الصحراوي وما كلفوش غير 500 جنيه. عبقرين المنيا اللي جنن العالم باختراعاته، والكل بيجري وراه إزاي عمل كل ده وإزاي عمل تكييف ب 500 جنيه بس. كل ده وأكتر هتعرفوا في الفيديو ده، خليكوا معانا. من أوضة صغيرة في المنيا الاختراعات ممكن تنور بلد كاملة. ابن المنيا اللي قلب الخردة كنز هيدخل دهب. تخيل كده الخردة اللي كلنا شايفينها حاجات ملهاش أي لازمة خالص ولا ينفع نستفاد منها في أي حاجة، يجي عليها اليوم اللي تتحول لتكييف أحسن من التكييف الصحراوي ومولد بيشحن نفسه بنفسه. أيوة زي ما سمعت كده، ما تستغربش لأن ده بالظبط اللي عمله ابن المنيا في قرية صغيرة في مركز أبو قرقاس جنوب المنيا. شاب بسيط اسمه حمد نبيل محمود، شاب عادي جدا زي أي شاب، بس الفرق إنه كان بيفكر بطريقة مختلفة خالص. من وهو صغير وهو عنده حب غريب كده ناحية الفك والتركيب، أي حاجة تقع في إيده لازم يفكها ويشوف جواها إيه ويركبها تاني. ومع الوقت دخل مجال التبريد والتكييف وبدأ يشتغل فيه. بس هنا بقى حصلت النقلة الكبيرة اللي شقلبت حياته كلها. بدل ما يرمي بواقي الشغل والخامات القديمة زي أي حد، قال لنفسه طب ما استفيد بيها، طب ما أجرب أحولها لحاجة مفيدة. ومن هنا بدأت الرحلة. حمد خصص لنفسه أوضة صغيرة جدا في بيته وخلاها ورشة. مش ورشة بقى فيها أجهزة حديثة ولا معدات بملايين، لا خالص، دي مجرد شوية أدوات بسيطة وخردة ناس تانية كانت هترميها في الزبالة. وبدأ يجرب ويفشل ويجرب تاني لحد ما عمل أول حاجة تلفت النظر، عمل ألعاب من الخردة. أي نعم كانت حاجة بسيطة بس دي كانت البداية لسه. بعدها قرر يعمل حاجة أكبر، قال طب ما أعمل إنسان آلي يساعدني في شغل البيت. وبالفعل من شاسيات قديمة وقطع متفرقة قدر يعمل روبوت صغير بيتحرك جوه البيت ويقدر يساعد في شغل بسيط. الناس بدأت تاخد بالها من الفيديوهات اللي بينشرها على السوشيال ميديا. وعلى الرغم من كل ده بس أحمد قرر ما يقفش لغاية هنا وخلاص. المفاجأة فعلا اللي قلبت الدنيا كانت لما قرر يعمل المولد الكهربائي، وساعتها فكر بشكل مختلف وقال طب ما نعملش مولد يشحن نفسه بنفسه ليه. وفعلا قدر يعمل مولد كهربائي من الخردة، جهاز قادر يشتغل من غير كهرباء ولا غاز ولا أي مصدر خارجي. والأقوى من كده إنه ممكن ينور بيت كامل بشكل مستمر. مش بس كده، ده قال كمان إن الفكرة دي ممكن تتطور لحد ما تنور قرية كاملة. أيوة زي ما سمعت كده، تخيل كده قرية كاملة منورة من جهاز معمول من حاجات مرمية في الشارع. حمد عمل نسخة أصغر من نفس الفكرة، مولد صغير جدا بيتشال في الجيب، يشغل لمبات ليد لفترة طويلة وكمان يشحن موبايلك، حاجة كده شبه باور بانك بس من غير كهرباء أصلا. وده على حسب موقع اليوم السابع. وعلى الرغم من كل العمل والاختراعات دي كلها بس أحمد ما اكتفاش بكل ده وقرر يعمل تكييف بأقل إمكانيات وبحاجات بسيطة. حمد استخدم كرتون وفايبر ومراوح قديمة وعمل تكييف فعلا، أيوة تكييف يبرد زي العادي وأحسن من الصحراوي كمان، وده على حسب موقع البوابة نيوز. ده غير إن تكلفته بسيطة جدا، مش بيستهلك كهرباء كتير، واللي هيفاجئك إنه مكلفوش غير 500 جنيه بس، وده على حسب موقع أهل مصر. يعني الراجل قدر يحل 3 مشاكل كبار: الكهرباء والحر والتكلفة، وكل ده من أوضة صغيرة من غير دعم ومن غير فلوس ولا إمكانيات ضخمة. الحكاية هنا مش مجرد اختراعات وخلاص، دي قصة شاب قرر يبص لقدام، قرر يستخدم اللي عنده ويشتغل عليه ويحول الخردة اللي احنا بنرميها كل يوم لكنز هيدخل ملايين لو لقى دعم صح. يلا شاركونا في التعليقات وقولوا لنا ايه رأيكم في اختراعات ابن المنيا، ويا ترى ممكن نشوف اختراعاته دي على أرض الواقع في يوم من الأيام؟